طاب الله أوقاتكم بكل الخير أحبتي الكرام. عدنا إليكم ومن جديد في قصة شيقة، فاستمعوا واستمتعوا حتى النهاية. كان يا مكان في قديم الزمان وفي سالف العصر والأوان، ولا يحلو الكلام إلا بذكر الرحمن، والصلاة والسلام على نبينا العدنان. يحكى في قديم الزمان وفي ليلة شديدة الحر عاد الملك إلى قصره مهموما محزونا، وانتصف الليل ولم يظفر بالنوم، فنادى خادمه وأمره أن يستدعي وزيره لعله يعينه على السهر ويزيل ما به من الضجر بما يقصه عليه من الطرائف. حضر الوزير وطلب إليه الملك أن يحدثه بما عنده من المليح والأعاجيب، وأن الرجل يرغب في أن يسمع الملك القصة أيضا. أمر الملك بالإسراع في إحضار ضيفه، ولما حضر قال: إن قصتي أيها الملك تكاد لا تصدق لفرط غرابتها، ويتوهم من يسمعها أنها من نسج الخيال، ولكن الشخصين اللذين فيها لا يزالان يعيشان اليوم في بغداد. فقد أسدى إلي هذان الرجلان سعيد وسعد معروفا لا أنساه مدى الحياة، ولولاهما لقضيت العمر بائسا فقيرا. تشوق الملك لسماع القصة وطلب إليه أن يبدأ بروايته، فقال الرجل: يعيش في بغداد في عهدك السعيد أيها الملك صديقان حميمان، اسم أحدهما سعيد واسم الآخر سعد، كانا متفقان في كل الأمور ولم يفترقا في حل ولا ترحال، فدعاهما الناس بالشقيقين، وكلاهما صافي النفس عاقل وثري. وكان سعيد الأغنى، كان يرى أن المال وحده هو مصدر السعادة كلها، وأن وسيلة النجاح في الحياة وليس للسعادة والنجاح طريق غيره، إذا أحسن صاحبه استثماره وتعاهده. فإذا حرم الإنسان المال مهما يبلغ به العقل والحظ أن يرتقي إلى مرتبة الأغنياء مهما يبذل من جهد وعناء. وكان سعد يوافق سعيدا في رأيه في قيمة المال وأثره في النجاح متى تعاهده وأشرف على تنميته، ولكنه لم يرى أن هذا وحده هو كل شيء في الحياة. وكان رأي سعد أيها الملك أن المال والعقل لا يكفيان وحدهما للنجاح إذا خذلهما الحظ، فكل واحدة من المال والعقل والحظ لازمة للنجاح، فقد يجلب الحظ لصاحبه المال الوفير، فلا تلبث الحماقة أن تضيعه، ولطالما جلب العقل المال ثم بدده نحس الطالع وسوء البخت وما يجرانه من مفاجآت لا حيلة لأحد في دفعها. وتناقشا مرارا في هذا الأمر، وأخيرا استقر رأي سعيد على أن يقنع صاحبه بصدق ما يقول بطريقة عملية تضع حدا لهذه المناقشات العقيمة، وذلك بأن يمنح عاملا فقيرا مقدارا من المال ليهيئ له سبيل الغنى. فإذا أخفقت التجربة ترك لسعد الفرصة لاختيار ما يراه من الخطط لاختبار رأيه. وبعد أيام مر سعد وسعيد بالحي الفقير الذي أقطنه، فرأيان دائما على العمل في فتل الحبال، هذه التي ورثتها عن أبي وتعلمتها منه، كما ورثها أبي عن جدي وتعلمها منه، فكانت هذه كفيلة بتلبية حاجيتي الأساسية والضرورية للحياة الكريمة. أقبلا علي وسألني سعيد عن مهنتي، وهل عندي ما يكفيني ويكفي أسرتي، وهل أدخر شيئا من المال؟ فأجبته باسما: إني لا أدخر درهما واحدا لأيام المرض، لأن ما أكسبه لا يسمح بالادخار، وأسعد أيامي هو اليوم الذي نحصل فيه على ما يكفينا من الخبز اليابس وقليل من الخضار، ومن الثياب ما يقينا غائلة البرد. وأسرتي مؤلفة من زوجة و5 أطفال، أكبرهم لا يزال غير قادر على مساعدتي في عملي، ولكننا سعداء بما هيأ الله لنا من رزق حلال
يغنينا عن سؤال الناس، وغرس في أنفسنا القناعة التي نجد فيها سعادة عظيمة. قال سعيد: إن سر سعادتك هو قناعتك، ولكن لو منحتك هذا الكيس بما يحويه من ذهب هدية خالصة لك، أتراك قادرا على الانتفاع بهذه الثروة؟ إن في هذا الكيس 200 دينار، إذا أحسنت استغلالها في توسيع عملك جلبت لك الثروة والغنى وراحة البال. شكرت الرجل وقلت له: إن القليل من المال يكفي لسد حاجتي، وسأنتفع به وأستثمره، وسأبني به مصنعا ناجحا سيصبح على مر الأيام بفضل المثابرة والإتقان والإخلاص في العمل أكبر مصانع البلاد. فأعجبته قناعتي، ولكنه أصر على أن يسلمني المبلغ كاملا، ودعا الله أن يبارك لي في هذا المال، وكرر توصيته بأن أحقق له ما وعدته به. فرحت بهذه الهبة السخية، ولم أدري أفي يقظة أنا أم في منام، ودعوت للرجل بطول العمر. لم أجد مكانا آمنا أخبئ فيه المبلغ، ثم قررت أن أودعه في طيات عمامتي كما يفعل الفقراء أمثالي. وأخذت 10 دنانير لأشتري طعام العشاء، وربطت الدنانير البقية في قطعة من الكتان كنت ألف بها عمامتي. مشيت في طريقي إلى البيت أحمل ما أشتريه من لحم، وبعد خطوة قليلة هجم علي بازي كبير الحجم يحاول خطف ما لدي من طعام، فتشبثت بما أحمل، وحلق البازي فوق رأسي، وزلت قدماي فكدت أن أسقط. وقعت عمامتي على الأرض، فأسرع البازي إليها وخطفها وطار بها في السماء. صرخت واستغثت، فتجمع حولي المارة وحاولوا مساعدتي، لكن البازي استمر في طيرانه وترك في قلبي حسرة كبيرة. تبددت أحلامي وانهارت أمالي في الغناء، واشتريت عمامة أخرى وخيطا أفتل منه الحبال، وصرت أفكر فيما سأقوله لسعيد إذا ما سألني عما صنعته بماله. وبعد أيام كنت قد انفقت الدنانير 10، وكان الجميع يسخر مني ولا يصدقني إذا سمع قصتي. وبعد 6 أشهر مر سعيد وسعد بالحي الذي أقطنه، وتوقع سعيد أن يكون حالي قد تغير، وسرت في حال من النعيم. فقال سعد لسعيد: إن صاحبك على حاله من الفقر كما تركناه منذ نصف عام، لعلك تتبين أني كنت على صواب حين قررت أن المال ليس كل شيء في الحياة، وأنه ليس الطريق المضمون لبلوغ الثروة. أقبل علي سعد يسألني: كيف أنت؟ وكيف عجزت الدنانير 200 عن تغيير حياتك؟ فقصصت عليهما قصة البازي وكيف خطف عمامتي وما بها من ثروة. لم يقتنع سعيد بما سمع، واتهمني بتبذير المال وبعثرته بلا حساب. فتألمت لأني لم أقنعه بصدق ما أقول، ولكني كنت واثقا بأنه لا يقصد بهذا اللوم إلا إصلاحي، ولولا ذلك لما فكر في مساعدتي. أقبل سعد على صاحبه يحدثه بما يعرفه من عجائب الطرف من أخلاق البازي، حتى زال ما علق بنفسه من الشك. فأخرج سعيد من بين ثيابه كيسا آخرا به 200 دينار، وقدمه لي راجيا أن أحقق به الثروة بما لي من عقل ومثابرة، وانصرف قبل أن يسمع ثنائي عليه. حرصت على وضع هذه الثروة في مكان آمن يصونها من الضياع، فأسرعت إلى بيتي وأخرجت من الكيس 10 دنانير، ولففت الباقي بقطعة القماش. فلم أجد في بيتي غير إناء قديم من الفخار كان في ركن حجرتي، فوضعتها في تلك الجرة، وكانت زوجتي حينئذ خارج المنزل، فلم أنتظر عودتها، ولم أتمهل لإخبارها بما ظفرت به من ثروة طائلة، وخرجت مسرعا لأشتري بعض ما أحتاج إليه. عادت زوجتي إلى الدار في أثناء غيبتي، ولم تكن تعرف شيئا عن قصتي.
مر بالبيت تاجر جوال من تجار الكحل، فاستدعته زوجتي واشترت منه بعض الكحل، ولم تجد في بيتها درهما تدفعه له، ولم تجد أمامها إلا الجرة القديمة ثمنا لما أخذته منه. ولما عدت إلى البيت نظرت في ركن الحجرة فلم أرى أثرا للجرة. عجزت عن الكلام أيها الملك، ولما أخبرتني زوجتي بقصتها مع بائع الكحل تأكدت من وقوع ما كنت أخشاه. دهشت زوجتي مما رأته على أسرر وجهي من الجزع، وسألتني عما روعني، فلما أخبرتها اشتد بها الجزع وبكت نادبة حظها حسرة على ثروة لم تكد تظفر بها حتى ضيعتها. خففت من حزنها إذ خشيت أن تفقد عقلها، وقلت لها: هكذا أراد الله سبحانه وتعالى، وليس أمامنا إلا أن نصبر ونسلم أمرنا إلى الله، ولعله يعوضنا عن هذه الخسارة الفادحة خيرا عظيما. فالصبر مفتاح الفرج، ونحن ولله الحمد نتمتع بصحة جيدة، ولا ينقصنا شيء من ضروريات الحياة، ولكني مع ذلك كنت أشعر بالارتباك والحيرة كلما تخيلت سعيدا وسعدا قديمين ليسألاني عما صنعته بالهبة الثانية وكيف أضعتها، وتخيلت نفسي أمامهما وقد زاد شكهما في، فليس من السهل أن يصدق أن المصادفة السيئة وحدها كانت السبب في إضاعة الثروة. طالت غيبة الصديقين عني حتى أني فكرت أنهما سافرا إلى غير عودة، وتبينت فيما بعد أن سعيدا تعمد ذلك ليتيح لي فرصة واسعة لاستثمار المال وتنمية الثروة. وكان سعد يشعر أن كل محاولة يبذلها صاحبه للنهوض به من الفقر إلى الغنى لن تكلل بالنجاح، فقد كان يرى أن النجاح لا يتم إلا إذا تهيأت له الوسيلة وصاحبه التوفيق. فإذا أعد الإنسان للأمر عدته ونسي أن يستعين بالله على النجاح تعرضت له من المفاجآت ما يعوقه عن غايته، وهو أقرب ما يكون إلى بلوغها والظفر بها. لقد وقع ما تخيله سعد، فقد كان يحسن الفراسة، وأن الله سبحانه قد أعد لي من المفاجآت السارة أضعاف ما أعده لي من المفاجآت المحزنة، وأن الله لن يبدل عسري يسرا إلا بعد أن ييأس صاحبه من قدرة المال على إسعادي، وحققت الأيام صدق فراسته. وذات صباح أقبل الصديقان بعد مرور زمن طويل على زيارتهما الثانية، وما كدت أراهما حتى هممت بالفرار منهما. تقدم سعد مني وحياني وداهشا لأنه وجد حالي كما تركني. نكست رأسي حزينا وخجلا، وقصصت عليهما ما حدث لي في المرة الثانية، وأخبرتهما أن الجرة بقيت كما هي في مكانها في الدار منذ وضعها جدي الأكبر، وورثتها أنا عن أبي كما ورثها جدي عن أبيه، ولم يزحزحها أحد من مكانها. فما بال زوجتي لم يخطر لها أن تستبدل بتلك الجرة شيئا من بائع الكحل؟ وما بال حظنا التعيس يأبى إلا أن يذهب بما نالنا من ثروة طائلة بمصادفة غريبة. شكرت لسعيد ما قدمه لي من جميل ومعونة مرتين، فقال سعيد: حسنا، سأحاول أن أقنع نفسي بصدق ما حدثتني به. ولا مانع على إضاعة فرصة الاستفادة من المال. ثم قال لصاحبه: لقد عرفت الآن أن المال عاجز عن النهوض بهذا الرجل من بؤسه إلى الغنى مهما بذل، وقد جربت مساعدته ولم أنجح، فجرب أنت. فقال سعد: كنت مسرعا في التفاؤل في البداية، وأنت الآن تسرف في اليأس، والاعتدال خير من الغلو، ولعل تجربتي يكتب لها النجاح. ثم قدم لي سعد قطعة صغيرة من الرصاص وقال لي: ليس لقطعة الرصاص هذه قيمة مادية، ولكن لعلها تنفعك ذات يوم، وتذكرك بما أبديته من صبر واحتمال لقضاء الله وقدره، وأنا واثق أن الله سيجزيك على صبرك فينقلب عسرك يسرا. ولا تنسى أن الدهر يومان، يوم لك
ويوم عليك. وضعت قطعة الرصاص في جيبي وشكرته، ثم عدت إلى عملي بإخلاص وصبر. ولما عدت إلى البيت وضعت قطعة الرصاص على الرف، وعند الفجر دق الباب، فإذا بسلمى زوجة جارنا خالد الصياد تطلب قطعة رصاص ليثبت بها زوجها شبكة الصيد. اعتذرت لإزعاجنا في ذلك الوقت المبكر، فالسوق لا تزال مغلقة، ولم تجد طلبها عند أي من الجيران، فهونت عليها ما تكبده من خجل، وأعطيتها قطعة الرصاص، ووعدتني بأن تهبني كلما تخرجه الشبكة من البحر، كان كثيرا أم قليلا. أسرع خالد إلى البحر واصطاد سمكة كبيرة جدا، ثم اصطاد الكثير غيرها، وزين له الشيطان أن يستأثر بالسمكة الكبيرة، وأعطاني سمكة مما اصطاده في المرات التالية. قامت زوجتي بتنظيف السمكة، فعثرت في جوفها على جوهرة ثمينة، حسبتها قطعة من زجاج، وكانت تنوي أن تقذف بها خارج الدار، ولها عذرها، فهي لم ترى شيئا من الأحجار الكريمة طوال عمرها. ولو كانت زوجة الصياد وفت بوعدها، لكانت الجوهرة من نصيبها ونصيب زوجها. فرح الأولاد بالجوهرة وعلت أصواتهم، كل يريد أن تكون له. فلما استفسرت عن سبب تهافتهم على تلك الزجاجة، قالوا لي إنها تشع في الظلام ويمكن أن تضيء الحجرة. وكان لنا جار من الصاغة تطل حجرة نومه على دارنا، وقد أزعجه زوجته ضجيج الأولاد الذي حرمهما النوم. فجاءت الجارة تخبر زوجتي بما عانته وزوجها، فاعتذرت لها زوجتي وقصت عليها قصة الزجاجة التي عثرت عليها في جوف السمكة. أخبرتها زوجة الصياد أنها من زمن بعيد وهي تبحث عن زجاجة مثلها، وحاولت أن تشتريها منها، فرفض الأولاد. طلبت الجارة من زوجتي ألا تطلع أحدا على الزجاجة، ووعدتها بأن تشتريها بثمن يرضيها. أخبرت زوجة الصائغ زوجها بما رأت، فطلب إليها أن تعود لشراء الجوهرة، ورسم لها خطة أوصاها بأن تعرض علينا أول الأمر ثمنا قليلا حتى لا نفطن إلى قيمة الجوهرة، فإذا لم نقتنع ضاعفت الثمن حتى نرضى. ولكن زوجتي تعلمت درسا من بيع الجرة القديمة لبائع الكحل دون إذن مني، فاعتذرت لها إلى حين استئذاني. وعند الظهر جاءت الجارة وعرضت علي 20 دينارا ذهبا ثمنا للجوهرة، فسكت ولم أتكلم، فظنت أن الثمن لم يعجبني، فعرضت علي 50 دينارا ثم 100 دينار، ولكني طلبت 100,000. عرضت هي 50,000، لم أوافق على ذلك السعر، فطلبت أن تستشير زوجها. جاءني الزوج في المساء وطلب أن أطلعه على الجوهرة، تفحصها ولم يكتم فرحة برؤيتها، وعرض علي مبلغ 70,000 دينار، لكنني أصررت على 100,000. استمهلني السائغ إلى اليوم التالي ريثما يجمع ثمنها، ودفع لي 1000 دينار عربونا، وفي الغد أحضر بقية الثمن. كنت أتمنى أن أهتدي إلى قصر سعد لأشكره، ولأشكر لسعيد أيضا ما بذله لي من مال. وطلبت زوجتي أن أشتري لها ملابسا وحلي، فقلت لها الأفضل أن نحتفظ برأس المال، فلا نقصر في وضع أساس البناء، والبدء بإنشاء ما يدر علينا الربح من العمل المثمر، ولا ننسى أن المال معرض للنفاذ إن لم نحسن تدبيره. وسأضع نصب عيني الحكمة القائلة: من اشترى ما لا يحتاج إليه باع ما يحتاج إليه. أحضرت بعد ذلك عمالا لصنع أنواع مختلفة من الحبال، وعمالا آخرين للأعمال الأخرى، فاتسعت تجارتي، وصار الجميع يستمد بضاعته مني، فزاد دخلي، واشتريت أرضا فسيحة أنشأت فيها مخزنا كبيرا، وبنيت بالقرب منه قصرا فاخرا وحوله حديقة جميلة. وكنت أتذكر سعيدا وسعدا على الدوام،
وقد اشتاق إلى معرفة الجديد من أخباري، فبحث عني في الحي حيث كنت أقطن. فلما علم أني في بغداد أسرع إلي، وكان سعيد يعتقد أن دنانيره 400 هي السبب في سعادتي وغناي. وقال لسعد: لقد حاول هذا الرجل أن يكذب علينا، وحسب أننا صدقناه في قصته عن ضياع المال الذي أعطيته له. فقال سعد: ألا يمكن أن تكون قطعة الرصاص مصدر الثروة؟ فلماذا تسقط الحظ في حسابك؟ طرقا باب القصر فأدخلهما البواب حجرة الاستقبال، وفرحت بلقائهما، ولم أدري كيف أثني عليهما جزاء ما أسدياه إلي من فضل. شكرتهما لمحاولتهما رفعي من قعر الفقر إلى ذروة الغنى، وذكرتهما بحكمة طالما تمثل بها أبي، وهي: إذا أراد الله أمرا هيأ له أسبابا عديدة. وطلب إلي سعيد أن أخبره لماذا ظللته مرتين، ولماذا حرصت على كتمان السر. فرد عليه سعد أن يستمع إلى ما سأخبرهما به. فقلت: إني أعلم أن حديثي غريب، وأن ما في قصتي من الأعاجيب التي لا تخطر بالبال جديرة أن يشك سميعها لأول مرة، فإذا فكر فيها أدرك صدق ما سمع. وقصصت عليهما قصتي كلها، ولم أغفل شيئا مما وقع لي. فقال سعيد الدهشة مستولية عليه: إن قصة سمكة جارك والجوهرة تذكرون بقصة عمامتك وجرتك. أنت تؤمن أن قصتك فاسدة وباطلة، وما جئت إلا لأهنئك بما صرت إليه من عظيم الثراء. وحاول أن يستعجل سعدا بالانصراف، فدعوتهما إلى بيت الجديد في الريف فقبل الضيافة، وهناك أطلعتهما على حجرات البيت وما فيها من نفائس وتحف وآثار، فكرر التهاني، وكررت القول بأنهما مصدر الثروة. وفي اليوم التالي تنقلنا بين الحدائق والمروج، ثم وصلنا إلى القصر. جلسنا في الحديقة في حجرة صغيرة مفتوحة الجوانب، وجاء 2 من الأولاد إلى القصر. أبصر عشا كبيرا في رأس شجرة عالية، فأمر أحد الخدم أن يأتي بالعش الذي في أعلاه. ولما فعل أدهشهما أن العش مؤلف من عمامة، وكانت دهشتنا كبيرة، إذ كان العش يتألف من عمامتي التي خطفها البازي. فتحتها فوجدت فيها دنانير، عددتها فإذا هي 190 دينارا. فقال سعد لسعيد: لقد عشت طوال عمرك تؤمن بسلطان المال، فهل أدركت الآن أن المال والعقل لا يصنعان الأعاجيب إلا إذا صاحبهما التوفيق؟ تغدينا واسترحنا، وبعد الظهر ركبنا 3 من الخيول عائدين إلى بغداد. ونسي السائس أن يعد الأكل لجيادنا، فحاول شراء شيء من الشعير للخيل، وبحث عنه في الأحياء المجاورة. اشترى جرة من الفخار مملوءة شعيرا، ولكنه بعد أن أفرغ كل ما فيها من شعير فوجئ بأن الجرة لا تزال ثقيلة. ألقى السائس نظرة داخل الجرة، فرأى صرة من الكتان في قاعها وقدمها إلي، فلم أكد أصدق عيني، ولم أدري حالما أنا أم يقظان. وقلت: لقد أعد لي الحظ السعيد في عالم الحقيقة ما لا يكاد يحصل مثله في عالم الخيال، فالحمد لله الذي هيأ لكما فرصة لا نظير لها ليطلعكما على الحقيقة قبل أن تبرح الدهر، حتى لا يبقى لديكما أدنى شك في صدق ما أقول. فككت خيوط الكتان وعددت ما تحويه السرة من الدنانير، فإذا هي 190 دينارا. قال سعيد لصاحبه: الآن آمنت بكل ما قلته لي، وأدركت أن المال ليس وحده صانع الأعاجيب، وأن الحظ قبل المال هو الجدير بأن يطلق عليه صانع الأعاجيب. رجوت سعيدا أن يتفضل مشكورا بقبول دنانيره بعد أن رده الله إليه، فأبى أن يسترد هديته. وفي صباح اليوم التالي
ودعني الصديقان بعد أن توثقت بيننا أواصر الصداقة والمحبة، ولا أزال أزورهما اعترافا بالجميل. وهنا قال الملك: ما أجدرك بشكر الله على ما وهبك من حظ سعيد. صحيح أن للحظ أثرا كبيرا في تقرير مصائر الناس، ولكن لا ننسى أن العقل أكبر المغانم وأعظم المواهب، وأن من أوتي العقل فقد أوتي خيرا كثيرا. وبالعقل يخدمك المال، وبه يتيسر لك الحظ المنشود، وتتم لك الآمال. وأضاف: إن قصتك المملوءة بالأعاجيب يضيف إليها حظك السعيد أعجوبة أخرى. إن تلك الجوهرة التي بدلت عيشتك من الشقاء إلى الهناء قد ساقها القدر إلي وجعلها من نصيبي، فقد باعها إلي جارك الصائغ بضعف ما أعطاك من ثمن. ويسرني أن تدعو صاحبيك غدا إلى قصري ليسمعا نهاية القصة. وقد أمرت أن تكتب قصتك مفصلة الوقائع كما حدثتني بها، لتوضع مع الجوهرة في خزانة النفائس، فكلتاهما مثال نادر الشبه لا يجود بمثله الزمان. وإلى هنا أيها الأحبة نكون قد وصلنا إلى نهاية القصة، وأشكركم لحسن الإصغاء والمتابعة. سلام.